السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي بأتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم جيت لكم فيديو جديد، استمتعوا معايا باللحظات اللي دوزتها، الغزاله اللي دوزتها في مارساي. هنايا مشيت لواحد البارك اللي هو كبير وزوين، فيه المناظر الخلابه. هذا واحد الجبل كنت مشيت ليه، ولكن كان الريح بزاف وكاين لي فيراج بزاف، ما قدرتش نمشي ليه. مشيت غير وصلت ليه، كان ما قدرتش، ما حيت كاين الريح بزاف. باش تهبطي تما كنا كتهبطي تلقاي البحر، كتبقاي غادا هو جا من جيت الجبال، ولكن ما قدرتش نوصل ليه باسكو كان الريح بزاف. صافي رجعنا، درنا الدوميتور ورجعنا. قلت علاش لي ما نصورش لكم هاد خطيفه هكايا شويه. صافي هنايا من بعد مشينا لهاد البارك هذا اللي ما بعيدش على الاخت ديالي. دوزنا فيه نهار زويون، فيه اللي كان هذا البط هكايا، الحميمات هكايا. هو انتردي بانك تعطيهم الماكله، كاتبين بان اي حيوان اللي كاين في هذا البارك انتردي باش تعطيهم الماكله ديالو الماكله. صافي ضربنا دوره تما، كاينه الدراري عجبهم الحال، تستنشقي هواء نقي وزوين. هاد الشجره هذه اللي كنصورها لكم راه كبيره، العرش ديالها راه كبار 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 بزاف. قلت لي ما علاش لي ما نشاركش معاكم هادشي اللي شفتو، واخا الواحد غير يتفرج ونشوفوا سبحان الله هاد الشجره راه كبيره. صافي ضربنا دوره تما، كاينه بدلنا الجو، كان الجو شويه بارد مي كو غيان، مزيان. استمتعنا بهاد اللحظات، ونخليكم تستمتعوا تنتوما معايا في هاد الجو هذا اللي يغزويون. الواحد يغديه البصر ديالو. ايوا، وخليكم حتى الاخير وما تزابيو حتى حاجه.
شوف هذا المنظر اللي زوين في هنايا في غروب الشمس وهاد لا فونتين هادي تبارك الله تطلع حتى الفوق. وهذا لي اون فاس كاين واحد كي بحال شاطو هكايا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديالي، ما تبخلوش عليا باللايك وتبارطاجيو مع الاحباب ديالكم والاصحاب ديالكم، ونخليكم فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.